عليك مني السلام يا أرض أجدادي، ففيك طاب المقام وطاب إنشادي. عليك مني السلام يا أرض أجدادي، ففيك طاب المقام وطاب إنشادي. عليك مني السلام يا أرض أجدادي، ففيك طاب المقام. بسم الله الرحمن الرحيم. تحية كشفية للجميع وكلمة الله العليا. إذا كاين كقائد بمنظمة الكشاف المغربي، هي مندوب منظمة الكشاف المغربي مندوبية بومندات. أنا كوني للمرة الثانية على التوالي دا نتشارك المهرجان تيملسا نبومان تنظم الفيدرالية بومندات جمعية بومندات الكبرى. المهم المشاركة نختيات تيلي نتشارك الافتتاح. إذا الدورة السادسة نشارك هذه ماشي تخص الافتتاح، نشارك الصبحيات، نشارك الكرنفال. دغيا كدير نشارك تنظيم نوانا كما كإدارة المهرجان، نشارك لا نكون كمنسقين إدارة المهرجان. نيلي دير نلاقي الافتتاح نكون استقبلنا الوفد كمنظمة، نستقبل الوفد تاع لا الافتتاح ولا تاع لا ندوة. المشاركة نغدير المهم ندوة نشارك تنظيم نوانا ندوة تنظيم المنصة على أحسن ما يرام. نشارك دير الصباح دير يد الصبحية تلقى الشعار لا لتجريد أطفالنا من البراءة. المهم نسريت على أحسن ما يرام، لا نديس الأنشطة للأطفال، المسابقات الترفيهية، مسابقات ثقافية اللي تنشط الأطفال، أناشيد تهاريج، الأناشيد الكشفية. وانت معنا صراحة لا الحضور تقريبا على ما أعتقد 120 طفل. لا الصبحية تختم تاكسي 9 هر 12:30. المهم اللي تقرب الجمعة. دير المشاركة ندير نداد نسكر الزيارة تبوريدا. المهم نتشكر معنا ويتا تكلف نس تبوريدا شكون نداد نسكر الزيارة اون جروب نداد ونا لن تلغون الأشبال والزهرات. الأشبال والزهرات كانت مزان خاطر كان الكشافة إلى الكشافة والمرشدات. إذا مزان تغديك الله محرد نتدرب ونا مزان تغديك الله محرد نستكشف المواهب. المواهب تاعنا كلشي لا كانت المسرح، جات الرسم، جات موهبة الأنشودة، الموهبة أننا نسكر هيئة التقديم، شكون غنى للتقديم، الموهبة أن نكسب المؤثرين وقادة دايرنا يحمل المشعل. المهم معنا منظمة الكشاف المغربي عامة. دا نتشكر معنا أول المجلس تاغي تساعد المجلس المحلي بومندات، نتشكر أول المجلس الإقليمي شكون غي تعاون، نتشكر جمعية الأمل تاتا غي تعاون بزاف في الترونسبور هي نتنقل، وممكن نسير الرحلات، نسير أيضا الخرجات، نسير ونا أيضا المخيمات. المشاركة غادي المهرجان تيملسات جات قنشارك الكرنفال إن شاء الله. ست سنة الفقرات، جات الفقرة خاطر الزي المغربي، الزي المغربي اللي نديس مختلف الزي المغربي. المهم قاتل الناس الزي تاع الراية المغربية. المهم هي نكوني كمندوبية إذا نختار إن شاء الله قد تتزرم على ما أظن السنة والناغ السنة الحد. دا نسير الجروب تسمى لي جروب هون الطلائع الكشفيه تسمى لي جروب. اذا نسير القاده الدايره اللي تمون لي جروب سيما الوفد يدوس السهرات، نات الوفد يدوس ستبوريدا، نات الوفد يدوس المعريض، زياره المعريض، زياره الصند ورتي معنا ورتي تذكير المعريضه ونتن كتيد الصند كزياره معنا نوان نمند الوفد الرسمي تيقطع الشريط الرمزي السيد رئيس المجلس الحضري لبومندات وباشا مدينه بومندات والوفد المرافق لهما. المشاركة غادي يمشي طنا السهرات، الوفد قد تغيدو إن شاء الله السهرات. تسترس تحيو الفنانة فاطمة طبع عمران، تحيو بزاف. نسيرديس تتصور الصند. أسكادير إن شاء الله غنشارك السباق. قال لي نكوني كمنظمه الكشاف المغربي قال نوالي قال المهم نكون قال نوالي انطلاقا من السباق ان شاء الله هذا الوصول توزيع الجوائز والشواهد على المتفوقين ان شاء الله. اذا الكشفيه كتن لي بومان كاين منذ 2008 كاين التدريب التحضيري المخيم من اكلموز ما كش مغنوخ نغور الكشفيه ورزازات. صافي سيما تغورس نكشم غير التفكير نوار التفكير غزرق المفوض الجهوي نسوس ما الصدرعه تحغاس الفكرة على اساس هذا ونا هاد الى معناتها تسير الفرعينون بومان او المندوبيان بومان. المهم او جانا معنا الونا الاشكال غورسني اللي انني مرحبا كنعاون بنا. المهم السير المجهود ان شاء الله من 2008 السريخ التدريب ان شاء الله. المهم عامين يتخص الكشفيه بومان نستيو اساس نكني كاسي السن. المهم تشكر غاودي معنا عاون تاسيس المندوبيه على راسهم السيد محمد قشه رئيس المجلس البلدي بمدينة بومنداس. الثاني كاين النائبينو تشكر غاود محمد امخران شكون تاي الكاتب يدينا الحماسة ونتا باش تلويت الكشفيه. المهم تيليات الاختين سلوى المهم تسير الجامعة ونا الجغرافيا او نتا معنا تساعد غادي السيطان ونا طلعونا المكتب دغي الى ندخل الطاقات المحلية كدار الشباب المدير دار الشباب ونتا يساعد نتا وفرنا الفضاء للتنشيط منذ تاسيس المندوبيه. اذا ارزماغ الابواب الناس باش تشتغل دار الشباب. المهم دار الشباب قال المركز لحد الان نكون يا نسير محو الامية نمزو محو الامية 13 قسم من محو الامية نسير يتغنى الفترة. المهم الموسم القرائي تغيزرين ندرس ديس على 13 قسم دغيك ان شاء الله نستعد نسير الاقسام نحتفل. المهم سعيد العشر تغيزرين نكون جمعية نسخد جمعية تيغرماتين نيمزين تيغرماتين دات ننسخد الجمعية وانا مدرسه مجموعة مدارس تينميول جايت عبدون نستخدس على اساس انه ننشط التلامذ طيلة هذا الموسم الدراسي. هي المهم على اللي يفوز تقريبا المهم اللي يفوزني المرتبة الاولى على الصعيد الاقليمي الميداليه الفضيه بسميتو التعليم. المهم نساعدوا اهلين ندراو نسير نشيط المختلف المدارس نكا كلشي المدارس نبومان نكايد الراو نتنسخ الجمعيات على اساس التنشيط التربوي والترفيه لفائدة اطفال المدينة. المهم باش كلشي ما يتكلكش فيا او الا الظواهر الانحراف الناس مازال شوية محاولة الانتحار تيلين عتنت واهلين انتنا تيلين الظواهر بانت مازال. نحاول ما امكن ان نعاون كمنظمه الكشاف المغربي او كمجتمع مدني قوي ان نساهم يوتن معناه يسوري الظواهر لان يتمازير الانحراف المخدرات نولنا. اذا نتشكر القناة جدا معنا تسكر الاستجواب نتشكر بزاف نكوني كمنظمه الكشاف المغربي ان ترحب اي جمعية ديال اقليم تنغير معنا ولا بومان عام خاصة اي واحد ردين غير نسقس انشطة الاطفال مرحبا بيس نترحب كل شيء معنا او نسير نشيط لا المعاقين ولا اي نشاط نستخدم. المهم نكون كمجتمع مدني وكمنظمه الكشاف المغربي نسير الخرجات رحلات الى المهم كذا الرحلات على بعد 14 كيلومتر اتجاه نايت سترات 14 كيلومتر كمنظمه الكشاف المغربي ابي سلطان. اذا الثقافة المغربية الاوروبية المهم نظرا مش لما كان المساعدات معنا مش لما ساعدنا ما دغوني كان المشكل كنا les bus معنا كان les bus ماشي لا كان les bus النقل تاعنا المشكل تغنى les bus transport الدراري نخدنا هنا نسير تنقل من مدرسه الى اخرى. شكون تلغونا الفرقة البهلوان نتيري لغونا تيري المشكل ال transport باش نوي الفرقة البهلوان اللي خصها les masques البهلوان les clowns خصها الزايد تقريبا البهلوان. المهم نتمنى ان شاء الله من خلال تلك المساعدات من المنطقة الاوروبيه، هذا زاد المنظمة معناها نسير الفرع بما ان التنسيق ما بين الفرع هي اوروبا، les scoutisme يا l'Europe ان شاء الله.